السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ سمحوا لي مابقاش كنلوح بزاف في هذه القناة حكم الوقت ما كاينش. اليوم البنات بغيت ندير الحريره وبغيت نشاركها معكم بحكم دابا كاين البرد. الحريره تبارك الله كتكون سخونة شوية مع الكرافس والعدس والحمص والفول. هنا عندي البنات، عندي هنا مطيشه، عندي البصله، عندي مطيشه ديال الحك حتى الاخر عاد نديرها. هنا عندي الحمص، عندي هنا القزبر ومعدنوس والكرافس، عندي هنا العدس بعد ما طيبت الماء ولحتو فيه تتنفخ هكا شوية. عندي البنات هنا الفول، عندي هنا قطعه ديال اللحم، قطعه ديال اللحم مع العظومه. نتوما عارفين الحريره كتبغي شوية اللحم، اللي ما عندوش كل واحد حسب الاستطاعة ديالو. هنا عندي البنات السمن، عندي هنا الخرقوم، عندي هنا سكينجبير، عندي هنا الابزار، الملحة، واحد زيت لوسيور. هادشي اللي غنحتاج في هاد الحريره، وبقاو معايا ان شاء الله حتى الاخر. بسم الله على بركة الله. شوية ندير الكوكوط في الوسط باش نطيب. هنا البنات غادي ندير هاد العظيمات القطعات ديالهم. هنا غادي ندير الحمص، وغادي ندير العدس. انا غادي ندير الحريره شوية كثيرة مع دابا جاي عندي الناس، غنديرها كثيرة شوية. وبنادم كل واحد على حسب الاستطاعة ديالو بالنسبة للقطعه ديال اللحم اللي عنده يديرهم، اللي ما عندوش ما يديرهمش. هنا غادي ندير غير النص ديال هاد حتى الاخر عاد نلوح شوية داكشي اللي باقي، ندير غير شوية. وبالنسبة لهاد التوابل غادي نحتاج هاد الخرقوم عرق، نحتاج سكينجبير. سمحوا لي كان كيتزعزع التليفون، انا شاده به وكنخدم به يديد. سكينجبير هنايا، عندي هنا الملحة، غندير شوية ديال زيت لوسيور. البنات هاد الحريره ما كنقليهاش، غير كنصايب هادشي لاصوص ديالها، كنصايب كلشي وكنسد عليها، وما عطيش عندي ما كنحكهاش. هانتوما غتشوفوا الطريقة اللي غندير لها. غندير واحد شوية ديال السمن، نتوما عارفين الحريره كتبغي السمن، واحد شوية ديال السمن درتو فيها. بالنسبة للفول البنات ما غاديش نديرو دابا، حتى غنبغي ندور الحريره غادي نلوحو باش ما يطيبش دغيا، حيت نتوما عارفين الفول دغيا كيطيب، وملي كيطيب تنبغي ندورها عاد غنلوحو. وبالنسبة لهاد بصله ومطيشه انا كنصيبهم هكا البنات، هكا كنصيبهم. الا بغيتو الحريره تجيكم حامضه بالزريعه ديالها، انا ملي كطيب هاد كنسد عليها كنحس بمطيشه طابت واللحيمه طابت، كنهز هاد المطيشه هادي كنحيد لها القشرة ديالها وكنطحنها في مولينيكس. وبالنسبة لمطيشه الحك حتى الاخر هي والفول عاد غادي نديرها ملي غنبغي ندور الحريره عاد نديرها. بسم الله. دابا البنات غادي نزلو عليها القياس اللي غادي طيب فيها، نتوما القياس اللي غطيب فيه هادي. دابا ملي غنحس باللحيمه طابت والمطيشه طابت وهاد البصيله غادي نهزهم وغنطحنو في مونيكس. ودابا غنسد على الكوكوط ديالنا، وبقاو معايا حتى الاخر، تابعوا الفيديو الله يسهل عليكم، وبارطاجوا لي هاد القناة باش تزيد مازال تكبر. وشكرا لكم بزاف، وبقاو معايا ان شاء الله ترجع معكم. ها انتم البنات، بعد ما حيدت مطيشه ديالنا رميت دابا الفول. ها انتم دابا راه مازال غادي نزيد فيها شوية ديال الروا. دابا رميت الفول غيطيب بشوية، يطيب على خاطرو. انا كنلوحو مع سميتو حتى كنبغي ندور الحريره باش ما يبقى هكاك صايم ما يتعجنش. وهذه هي المطيشه ديالنا البنات. ها انتم ها هي بعد ما حيدت لها الجلدة ديالها اللي كنت رميت مع الحريره اللي تسلقت معاها. وهذه المطيشه. وانا البنات ما كندورش بالفرش، كندور بالميزينه. ها هي. وهذه مطيشه الحك اللي غادي ندير في واحد المعلقة، وهذا معدنوس غنديرو في الاخر. ودابا البنات غندوز نطحن هذيك المطيشه ديالنا اللي درت هذه، غنطحنها. وبقاو معايا ان شاء الله تنطحن لما ندير الصداع في هذا. هانتوما البنات، هي بعد ما طحنت مطيشه وهذيك البصله، دابا غندوز نخويها في الطنجره ديالنا. هانتوما كتجي لهاد الحد هكايا، راه كتجي خطيرة الحريره وكتجي حامضه بديك الزريعه ديالها. ودابا ان شاء الله غندوز نخلط المايزينا بالما طلعت الغليه ديال الكوكوت، طلعت الغليه. هانتوما شوفوا البنات، الحيمه طابت، العديسه طابت، الحمص طاب. دابا غندوز نخلط المايزينا، عاد غنلوح معاها هاد القزبر، هاد المعدنوس، وواحد العواشق ديال الكبيرة ديال مطشات الحك. هانتوما البنات، انا خلطت المايزينا بعد ما طاب الفول شوية. دابا غادي نخوي الطحين ديالنا. هانتوما هي خلطتها، هذه كتجي خفيفة على الدقيق. كاين اللي كيدورها حتى بالبطاطا، انا كندورها بالبطاطا. البطاطا كتدي الكسكاس وكتديريه هنا في الكوكوت، ملي كتردي الحريره طيب كتكون كتبخر البطاطا. دوروها هذه عظيمة البنات هادو. هاد المايزينا كتجي خفيفة البنات وكتجي رائعة في الحريره. هانتوما ما كتعجل ما والو البنات، واخا تخويوها كتحركوا كتبقى هي هذيك، ما كتجي فيها لا طحين لا والو. هانتوما انا غنرجع معكم دابا ان شاء الله. هانتوما البنات الحياة تبارك الله كيف دايرة. هانتوما البنات راه كيبقى الفول ديالها صاين، ودرت فيها داك المعدنوس من الفوق، ها هو درتو شتي كيفاش كيبقى طري. هانتوما البنات الفول كيبقى صاين، ضروري الفول تخليوه حتى كتبغيو ترميو، تبغيو تدوروها عاد لوحوا الفول باش ما يتعجنش. هانتوما الحيمه بقات هي هذيك العديسه. ايوا البنات اليوم شاركت معكم الحريره، ما تنساوش لي partage القناة و بارطاجوا لي مع الحباب والصحاب باش تم الفائدة على الجميع، باش تزيد مثلا هذه القناة تكبر. وشكرا لكم بزاف، وما تنساوش لي like فضلا ليس امرا، وشكرا لكم بزاف. ودابا غنزيدها شوية وغادي نرافقها، غنحطها في الزليفه، وبقاو معايا ان شاء الله وتابعوا الفيديو حتى الاخر، الله يسهل عليكم. هانتوما البنات الحريره ديالنا بعد ما وجدات، هادو تبارك الله كيفاش جات. هانتوما البنات كتجي خطيرة وكتجي رائعة، هانتوما راه كتجي زوينة بهاد المايزينا. هانتوما تبارك الله، هانتوما فيها الحيمه فيها والفول كيفاش كيجي فيها، العديسه باقا هي هذيك، الحمص هواية ما كتعجن ما والو. واليوم البنات شاركت معكم الحريره، ما تنساوش لي like فضلا ليس امرا، و partage القناة مع الحباب والصحاب باش تم الفائدة على الجميع، وتابعوا لي الفيديو حتى الاخر، الله يسهل عليكم، وبالسلامه عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله.